السلام عليكم. رانا غايبين، رانا غايب على بالي بلي سيمانتين ما درناش فيديو كاع، على بالي هادو صوالح كاع على بالي بيهم. نتوما اللي هذيك ال like ضرب فيها بالعامي، ما ديروش like ثاني، like تشجعني، شجعني هذاك ال like. انا المهم الفيديو تاع اليوم غادي نوريكم كواليس تاع ولاد جوهر. اللي ما يعرفش قناة تاع ولاد جوهر، هاي تحت في التعليقات. حنايا الحومه دايرين قناة تاع افلام، نديرو فيها افلام قصيره. اليوم نوريكم الكواليس. من خوتي، قبل ما نبدو فيديو، like كما قلت لكم باش يولي لي الشغف، واشتراك. عندنا شحال من اللي وصلنا 1000، ما تحرك هذيك. المهم abonner، like، خلينا نبدو فيديو. المهم خوتي، نبدو اول واحد ممثل اللي هو هذا. شوفوا هذا حميدو. حميدو شوف، كل ما نبدو ال record يضحك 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 يضحك، ما يجيب لكش لقطة نيشان، قليل من اللي يجيب لك هكا ما يضحكش. ولا غادي نوريكم فيديوهات تاعه واعطوني رايكم. الله صفر. هذه اول لقطه كي بدنا ال record اضحك الاولى. روحوا للزاوج. العمي وما تبدلش. قلت لي هذا الشخص نفهمكم جاي يضحك بزاف، وحده يجي يضحك فاهم، وحده هكا تهضر معاه يقعد يضحك. انا كي كنا نمثلو طاحوا لي دراهم كي كنا هكا نمثلو. قلت لهم خوتي هكا شرا اللي يلقى دراهم يعطيهم لي. قالوا لي كاع ما عندناش. يعني انا شادر كي قالوا كاع ما عندناش، قلت باقي حميدو ما سقسيتهاش. عرفت حميدو كيما حميدو عندك ما لقيتش دراهم، غادي يضحك غادي يضحك، قال لي ما لقيتش. انا اسمع هذا انت في راسك شدير هو خاطرش ضحك بصح السيد مع يضحك وحده يضحك يقلعك، تقول له انت قتلت هذاك السيد، يقول لك شي انا. كيفاش يجيب لك لقطة نيشان. يا خوتي نروحوا فيديو واحد اخر تاع كي يضحك فيه كي كنا نمثلو. عمي لا مش عليا هذا. مع مراني انا مع و آه. يا العذاب العذاب كي تكون نمثلو العذاب. دركا شوف نقول لكم، كاين انا، كاين هواري، كاين المصور اللي هو سيفو. اسمه دوك ما تعرفوهمش، بصح بلا دوك الاسماوات راكم فاهمين منا ومنا. حنا دركا نديرو reaction على كي كنا نمثلو. روح نشوفو دركا. المهم خوتي نبدو. هذا ماشي فيلم كاع، هذا اللي كنا نضحكو فيه، اللي كنا نضحكو، هذا الكواليس. حنا خدمنا فيلم، راه عاد راه كي نزل لكم شاشرة، كي نزل لكم كيما قلت لكم قناة تاع ولاد جوهرة تلقوها في التعليقات، دخلوا ديروا abonner. نبدو ببركة الله. فلقيت واحد في الحومه سقسي شرا صار هنايا. هذه تفشى هنايا، راه محمد تفشتها هنايا. ايوا راه زول غادي نمشي زكاي زكاي صاحبي. ايش يضحك فيا. عاود عاود، شوف شوف شوف. غادي نمشي زكاي زكاي صاحبي زكاي. هذا راه يأذن وحنا نمثلو يا عمي. هاد اللقطة شحال عاودناها خطرة. mais هذا تمثل معاه هذا اكشن. اباكم شابة الزرام جهتنا منه باين بلي تضحك، خاصك تضحك. تحسب رانا تاع ولاد الحومة البص يقعدوا يشوفوا فيك هكا، يقعدوا يضحكوا فيك، اطفال كي دايرين. يا شوف شوف، انا خصني نضحك. اكشن. اكشن. المهم خوتي هنا وصلنا la fin تاع الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا. فيديوهات رانا نديرهم قصار بصح، ان شاء الله المحتوى جاي شباب، قوة قوة خرجت قوة، راهم جايين مع الحومة قوة. خوتي كما قلت لكم like abonner، وان شاء الله من اليوم فيديوهات نوعدكم. Peace.